العشران. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه هي اللقطة اللي تحصل فيها نادي الوداد الرياضي على ضربة جزاء، والأصل ديال اللقطة هو هذا. من ال touche كان عند فريق النادي المكناسي، الكرة كتحول لعند المهاجم العنوري، كيتحصل عليها بدون خطأ وكيتقدم في منطقة الجزاء. هنا كيراوغ الحارس، الحارس هنايا كيعرقل اللاعب الهنوري، وبالتالي ضربة جزاء اللي علن عليها الحكم ديال الساحة مباشرة مع احتجاج لاعبي النادي المكناسي. نعاودوا اللقطة بشوية علينا. كيف ما كتشوفوا هنايا التنافس ما بين اللاعبين، هنا المهاجم ديال الوداد ومدافع ديال النادي المكناسي اللي فقد التوازن. الهنوري كيمشي بالكرة نحو ال carré، كيدريبلي هنا face à face مع الجول، الهنوري كيسبق الكرة كيدريبلي، الحارس كيجي معطل وباليد ديالو كيعرقل المهاجم الهنوري، وضربة جزاء صحيحة هي من جميع الزوايا وبمختلف المكبرات وهذاك الشيء. المهم باش الناس ما تبقاش داويه بزاف، الوداد راه كتاخذ غير حقها وما كديش حق غيرها. هنا غادي يكون التنفيذ من طرف اللاعب حكيم زياش، ونخليكم مع الهدف مباشرة، والسلام عليكم. شوفوا هادشي ديال المونتاج. Dale curva, no. Dale, dale curva, no. Dale, dale. زيد واحد تما، زيد واحد. هكاك الرضا. Dale curva, no.